مع الشاعر الفنان جمال أحمد طلعت وأحمد مسعد سالم، فليتفضلوا. طيب خلاص سيبهم بس دلوقتي، اتفضلوا. السلام عليكم. مع حضراتكم جمال أحمد طلعت، موجود هنا مع حضراتكم بنيابة عني وعن صديقي أحمد، ولكن لظروف مرضه فهو ما استطاعش أنه يجي النهاردة. هلقي على مسامع حضراتكم قصيدة من كتابة الأستاذ أحمد مرسي بعنوان عدالة السماء. وقر وقر منصتك الرفيعة واعتلي، أنت الرقيب على المظالم فاعدلي، وإذا أردت عدالة عمرية بالعدل فوق الملك قم لا تغفلي، لا تخش من جاه ومال فاسد أصحابه للهدم مثل المعول. يا أيها القاضي الجليل تحية، يا قائما بالحق دون تغول، فاحكم بشرع الله، فاحكم بشرع الله، أنت خليفة في الأرض صنها دون أي تغول. ما مت يا فاروق في وجداننا، ما مت يا فاروق في وجداننا، أرسيت عدلا رغم أنف الأرذل. يا قاضي الأوطان، يا قاضي الأوطان، كن متأسيا بعدالة عمرية وتمثلي. أدي الأمانة يا عدول لأهلها، أدي الأمانة يا عدول لأهلها، لا تظلمن مثقال حبة خردل. فالظلم، الظلم مظلمة، الظلم مظلمة، يقول رسولنا من ذا يطيق عذابه بتحمل. فاختر طريقك، اختر طريقك، إن أردت سلامة، إن تحسن الأعمال صنعا تقبلي. هذا كتابك في الحياة، هذا كتابك في الحياة، أتمه بالعدل والإحسان، لا تتحولي. حقق مراد الله بين عباده، حقق مراد الله بين عباده، واحكم بآيات الكتاب المنزل. فإذا ابتليت بظالم متكبر قد جرع المظلوم كأس الحنظل، فاحكم بإرجاع الحقوق لأهلها، احكم بإرجاع الحقوق لأهلها، إن شئت أن تحظى بأجر أجزلي. الله أعطاك الأمانة فرعها، الله أعطاك الأمانة فرعها، فعسى بصوتك كل ظلم ينجلي. في محكم التنزيل أنت مكلف، في محكم التنزيل أنت مكلف، فاحفظ حقوق الناس يوم المحفل. أنت مكلف، فاحفظ حقوق الناس يوم المحفل. واطلب لنفسك جنة تسمو لها، اطلب لنفسك جنة تسمو لها، بالقسط والقسطاص لا بالقسطل. سدد سهامك، سدد سهامك مخلصا في ثلة، قد جاوزوا في الظلم كل تخيل. وارفع لنا بالعدل راية عزنا، ارفع لنا بالعدل راية عزنا، ارفع لنا بالعدل راية عزنا، واصدع بحق في الأنام وجلجلي.